فوز مهم حققه نادي الزمالك على الاسماعيلي بهدف احرزه بن شرقي، ولكن المباراه عليها جدل كبير جدا، انذارات كتير جدا وطرد بن شرقي وطرد كارتيرون وحالات تحكيميه خلتنا لخبطنا وغيرنا الورق في الاستوديو التحليلي. بدل ما بنبدا بالتحليل الفني بدانا بالتحليل التحكيمي، والكابتن عادل عقل الخبير التحكيمي. الناس كلها مستنياك عشان يشوفوا بقى حالات الطرد والحكم ظلم ولا ما ظلمش. وطبعا الناس تقول حاجه واحنا نقول حاجه ثانيه معاك. انت تقول لنا الكلام الصح كده ان شاء الله باذن الله. اهلا بحضرتك وكل الساده مشاهدي ومتابعي تلفزيون يوم السابع. عندنا النهارده طاقم حكام بيقوده الدولي امين عمر، والمساعد الاول احمد حسام طه من القاهره، واحمد توفيق طلب. طاقم الحكام معانا على الشاشه كابتن عمر. احمد حسام طه من القاهره، واحمد توفيق طلب من البحيره، والحكم الرابع سيد عيد من الشرقيه. زي ما حضرتك قلت قبل، زي ما اتفقنا انا وحضرتك قبل كده في الحلقات السابقه، ميزانيه لجنه الحكام بتدفع بالحكام الروابع الدرجه الاولى اللي هم ما عندهمش فرصه ان هم يسافروا في الدوري الممتاز اللي موجودين في مثل هذه المباريات. النهارده طبعا انت عارف الكاس هيدار بدون فار. النهارده امين عمر، انا شايف امين عمر النهارده بيختار من الاول اختيار سليم. انا عايز اقول لك حاجه، هو اختياره سليم. لان النهارده يمكن كنا مختلفين مع لجنه الحكام في بعض الاختيارات، لكن احداث المباراه النهارده اثبتت بشكل كبير عشان ندي لجنه الحكام حقها ان اختيار امين عمر اختيار سليم. بس عايزين نقف، هو حكم كويس، عايزين نقف عند الاختيارات، لان الاختيارات هنتكلم فيها. بس الاول لازم نقول حاجه، امين عمر النهارده في هذه المباراه تمام. اعتقد ان امين عمر بيعود لمستواه المعهود، وامين عمر بيرتدي ثوب الاجاده اللي كان موجود عليه في 2015 و16 قبل ما يحصل على الشاره الدوليه. بقى لنا فتره ما شفناش امين عمر بهذه الجراءه تمام، ولا بالاداء المتوازن اللي كان النهارده على مدار ال 96 دقيقه عمر اللقاء. طبعا النهارده المباراه عندنا فيها 2 بطاقه حمراء، بطاقه حمراء لاشرف بن شرقي، وبطاقه حمراء لمحمد حسن، انذار تاني لمحمد حسن. البطاقه الحمراء اللي اشهرها امين عمر لاشرف بن شرقي كان سبقها بطاقه صفراء طبقا للقانون. هو النهارده اشرف بن شرقي ارتكب ده هي انا كنت شفتها في اول مره، بعد كده شفتها تاني. هو اداله باللعبه الكوره دي اداله انذار الاول، بعد كده هو خبط الكوره راح مديله انذار تاني. هو حضرتك هو الانذار مستحق، لان النهارده الدراع والايد مش مفرودين تمام، زي السلاح تمام. فبالتالي الايد مفروده فاكتفى بالانذار. بس هو ما شافش فيها خطوره فاكتفى بالانذار طبقا للقانون، وده تطبيق رائع للقانون. لكن اشرف بن شرقي ولاعب دولي كبير اعترض بشكل غير لائق، وطبقا للقانون الاعتراض ده، لما دفع الكره في الارض الاعتراض ده طبقا للقانون ده لا انذار تاني، فاشار له البطاقه الصفراء والبطاقه الحمراء. لا بس استناني بقى، انا بقى كده بص ما بحبش اتكلم في التحكيم. اتفضل. لا اتفضل. لكن احنا كابتن اتعلمنا من الناس ومنك ومن الناس القديمه، ربنا يخليك. اتفضل. ان يا كابتن لما الحكم بيدي انذار خلاص يديله ظهره ويمشي بقى، خلاص بقى ما يركزش معاه. يا كابتن عمر ده مجرد ما اشهر البطاقه هو انذار خلاص. لا ثانيه واحده بس، ده مجرد ما اشهر البطاقه امين عمر تمام، ولسه بيكتب في البطاقه بتاعته بيأيد الانذار تمام. الراجل خد الانذار قبل ما تطلع البطاقه من غير امين عمر تمام، اعترف مسك الكوره بشكل غير لائق. فرصه ان هو يعني يتجاهله. الله عليك، ما رضيش فرصه ان هو يتجاهله. وبعدين النهارده احنا عايزين بقى يعني نقفل باب التجاهل ده، ونحاول نبقى فيه توحيد قرارات. انا عايز حضرتك اللي يحصل في الدوري المصري تمام، اللعبه دي لو قررت 10 مرات في الدوري يكون عقوبتها انذار، وده المطلوب من الحكام. فاشهر البطاقه الصفراء الثانيه لاشرف بن شرقي تمام، وكان بطاقه مستحقه، ومن ثم كارت احمر مستحق. انا شايف ان ده من افضل قرارات امين عمر في المباراه. يعقبه تمام طرد كالتيرون. المدير الفني نازل يعمل ايه في الملعب؟ المدير الفني مكانه يا كابتن عمر في المنطقه الفنيه وعلى دكه البدلاء، ما نزلش. مش عاجبه القرار. الله عليك، نازل يعترض. هو نازل. ايوه كالتيرون معانا على الشاشه، نازل يعترض. ونازل مش نازل يقول له شكرا، طبعا نازل يعترض. كان تصرف ده برضو امين عمر يعني طبق القانون بشكل جيد، واشهر البطاقه الحمراء لكالتيرون طبقا للقانون، وبالتالي خرج بره الملعب. اعتقد الشوط الاولاني شهد انذار للمسلوسي في توقيت رائع من امين عمر، وانذار لمحمد الفرجاني ساسي للعب بقوه زايده. لكن انا عايز اقول لحضرتك المسلوسي بدأ
في الملعب يتحول من التهور الى القوه الزايده. فالمسلوسي الفتره اللي جايه تمام من التحول من التهور لقوه زايده هيوصل البطاقه الحمراء. المسلوسي بدا لعبه يبقى عنيف، محتاج الجهاز الفني ونادي الزمالك يقولوا له خلي بالك، هو لعيب مهم في الفرقه، فلازم يخلي باله من التحاماته، لان التحاماته فيها نوع من الخطوره او اللعب بقوه زايده، وده فيها اذى للاخرين للاعيبه الاخرين. تمام. اوكي، بعد الشوط الاولاني انتهى، عايز اقف بقى عند الشوط الاولاني. لما بعد ما انتهى بدا امين عمر في الشوط الثاني تمام، وحافظ على نفس الهدوء ونفس التوازن اللي ظهر عليه يا كابتن عمر في الشوط الاولاني تمام، وكان ماشي بنفس المعيار. يعني هو لازم نتفق ان هو مشي اداؤه في الشوط الثاني بنفس المعيار، لم يتاثر بالبطاقه الحمراء اللي اشارها الاشرف بن شرقي ولم يتاثر. قصدك تقول ما حاولش يعوض، ما فكرش ما ينفعش الكلام ده. حكم دولي كبير زي ده ما ينفعش، لازم هو النهارده امين عمر انا شايفه من وجهه نظري اداؤه والله يا كابتن عمر اداؤه يا كابتن عمر تمام افضل من اداؤه في القمه، والله افضل من اداؤه في القمه. وطبعا موقع الماتش برضه كان يعني في كوره يعني النهارده عندنا كمان بعد كده في قلنا حمزه المسلوسي في انذار. شايف يا كابتن الطرد سليم 100%؟ شايف ان قراره مع كارتيرون قرار سليم 100%؟ شايف الانذارات حتى الان سليمه؟ بس سليمه. انا عاوز اقول حاجه، انذارات سليمه. في انذارات كتير يعني في انذارات كتير في الجانب السياسي. المسلوسي، محمد هاشم، محمد حسن انذار ثاني، محمد عواد. نقف عند محمد عواد بقى، لان انذار محمد عواد ده من افضل القرارات في المباراه. ليه؟ محمد عواد بنشوف كتير الحكام يا كابتن عمر في الدوري او في ماتشات الدوري عندنا سواء القسم الاول او القسم الثاني ان حارس المرمى بيضيع وقت بشكل كبير، واخد بال حضرتك تمام. هو راح محمد عواد لوحده ضيع النهارده حوالي من 3 دقائق ل 4 دقائق. هو ده الانذار؟ لا عمل ايه هو؟ اداله انذار عشان استلم عالجه مره وعالجه الثانيه، وراح له قال له هعالجك بس هديك انذار. طبق القانون، استدعى الجهاز الطبي لان القانون بيقول لك لا تنصب نفسك طبيبا، واداله اشاره البطاقه الصفراء في الدقيقه 79 من يعتبر من افضل قرارات امين عمر. بعد كده في انذار ثاني لمحمد حسن، هو خد انذار قبل كده وبعدين هو ارتكب مخالفه تستحق الانذار الثاني، اشار له البطاقه الصفراء في الزفير الاخير من المباراه في الدقيقه 92. انا عندي بقى بس واقعه كان لازم امين عمر يتدخل فيها، اعتراض الونش على احمد حسام طه بشكل غير لائق في الدقيقه 93. كان لازم يتدخل يديله انذار. اخر حاجه طرد مين؟ محمد حسن في الاخر. طرد محمد حسن في الاخر. قرار سليم. انذار ثاني طبقا للقانون. قبل الدرجات بس عندنا 6 حالات تسلل يا كابتن عمر، لازم نقف عند المساعدين لان الاثنين المساعدين النهارده عملوا مباراه طيبه. احمد حسام واحمد توفيق طلب 6 حالات تسلل في توقيت مناسب، وسمحوا باستمرار اللعب في اكثر من هجمه. من هجمه مؤثره. والحكم الرابع اداؤه النهارده كان طيب ونجح في ان هو يسيطر على المنطقه الفنيه. عندنا ان شاء الله عندنا امين عمر النهارده هنديله 8.5 تمام. والحكم المساعد الاول 8.5، والحكم المساعد الثاني 8.5، الثلاثه 8.5، والحكم الرابع 8/10. اعتقد ان ادائهم اداء طيب لكن رجاء من لجنه الحكام تحافظ على الحكمين ان هم نجحوا في القمه، محمود البنا وامين عمر والمساعدين اللي كانوا موجودين في ماتش القمه. تحافظ على الحكام دي والمساعدين دول، ما تحاولش تنهي كتير، تديهم ماتشات كتير عشان ما تحرقهمش. يعني ده مهم. الاختيار مهم جدا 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 من لجنه الحكام. بالتاكيد يا كابتن. ماشي نورت يا كابتن. ربنا يخليك. انا بشكرك وبشكر كل الساده مشاهدي ومتابعي تلفزيون يوم السابع يا كابتن عمر. مشاهدي ومتابعي تلفزيون يوم السابع، كده الامور واضحه التحكيميه. كابتن عادل وضح كل حاجه في طرد بن شرقي والانذارات لفرجاني ساسي والمسلوسي والحاجات اللي كانت تحتاج انذارات. باذن الله كده بعد قليل هيكون معنا كابتن حسين عبد اللطيف والجزء الفني لمباراه الزمالك والاسماعيلي اللي فاز فيها نادي الزمالك بهدف بن شرقي وتاهل لدور الثمانيه في كاس مصر.